Je suis en première année في البيليا prépa ECS. كان شديت الباك اس في اوبسيون فيزيك شيمي مي و ابري جي ديسيدي باش ندير كلاس بريبا او سي اس في البيليا. الاختيار ديالي كان باش حنت كيعجبني لي ماتيغ زعما براتيك ماشي تيوريك، لي ماتيغ اللي عندهم علاقه بداكشي اللي واقع دابا. باغ اكزومبل حنايا كنقراو لا جيوبوليتيك اللي عندها فيها علاقه مع السياسه، ليكونومي، زعما الاقتصاد، اي حاجه واقعه في البلاد دابا سواء في المغرب سواء برا. يعني كيكون عندك واحد اللمحه على شنو واقع هنا ولا شنو واقع برا، كتكون عارف الاحداث اللي كاينين، كتكون ديما اجور. و هادي كاين عندك ثاني كتقرا ليكونومي، كتقرا المانجمنت، كتقرا شحال من حاجه دي ماتيغ اللي هما كيكونوك. كدير باغ اكزومبل كتقرا ليكو مانجمنت جيستيون، كلشي هادو كاملين دي ماتيغ اللي هما il forge ta personnalité، اللي كيعاونوك باش انت تامبوزي راسك في المجتمع سواء هنايا سواء برا. عندك عاوتاني من غير لي ماتيغ براتيك عندك لي ماتيغ تيوريك، باغ اكزومبل الرياضيات لي ماتيماتيك. في لي مات خاص تكون خاص تكون عندك اون باز، يعني اون باز في الاول ماشي ضروري تكون ان اكسيلون، ماشي ضروري تكون زعما شي واحد اللي عنده ان نيفو اكسيلون باش يلاه دير دي كلاس بريبا كيف ما كيقولوا. خاص تكون غير ان اليف اللي زعما كيخدم واللي باغي يوصل داكشي اللي باغي. خاص تكون ميثوديك، يعني عندك هذيك لا ميثود باش كتخدم. خاص تقاد وقتك، خاص تقاد كل حاجه دير لها الوقت ديالها. من غير هادشي عاوتاني خاص تكون عندك واحد لوبجيكتيف، يعني ملي كدير كلاس بريبا انت شنو باغي دير. عندك جوج، انا باغ اكزومبل انا اختاريت او سي اس حيت بغيت ندير اون ايكول ديال الكوميرس، اون ايكول دو كوميرس بريسيز زعما بوغ ات بريسيز في الفينانس. عندك اختيار ما بين سوا لي زيكول في المغرب باغ اكزومبل كاينين بزاف، عندك ليس كا او ولا عندك لو جروب ديال لي زو ان سي جي ولا اون ايكول ديال لا بريس. اون ميم طون عندك لو شوا باش يلاه دير اون ايكول ان فرانس. كاين à peu près 44 écoles françaises اللي كتقدر تانتيغريهم selon l'objectif ديالك ou selon ton niveau. زعما باغ اكزومبل كاين لي توب 10 كاين parmi كتلقى عندك HEC، عندك ESSEC، EDEC، هادوك سي لي زيكول بريستيجيوز. ابري كتلقى دي زيكول موين و دي زيكول لي un peu moins moyenne، ما نقولوش ميديوكر مي سا بي بري الميم نيفو، غير هو ناقص شويه. يعني كلشي كيبقى على الاختيار ديالك. واللي بغيت نقول سي كو اي واحد يقدر يدير بريبا، ماشي ضروري انك تكون اكسيلون ولا تكون زعما واعر ولا يخلعوك يقول لك الا ما كانش عندك نيفو ما تقدرش ديرها. لا بالعكس، خاص غير تخدم وتبقى فريمون اجور مع كلشي، وان شاء الله الله غيسر وكلشي.